باش نقترح عليكم ديسير ديال الجوهره من بين انواع ديال الديسير القدام التقليديين، وكاين يعني كريمات كثيره باش كيوجدوا. فلكم الاختيار، ممكن انكم توجدوها بهاد الكريمه ديال الدقيق ديال الروز اولا بالكريم باتيسير. وغادي نحتاجوا الورقه ديال البسطيله. فغادي نمشيو بالنسبه للجوهره اولا بسطيله بالحليب، غادي نحتاجوا يعني الورقه ديال البسطيله، غادي نحتاجوا المقادير ديال الكريمه واللي فيها نص لتر ديال الحليب، 3 حتى ل 4 المعالق كبار ديال الروز مطحون مزيان، السكر سنيد على حسب الذوق، معلقه كبيره ديال المزهر. هادو هما المقادير. وللتزيين غادي نحتاجوا شويه من اللوز مقلي مقشر، يعني اللوز يعني مسلوق مقشر يعني مقلي ومهرمش، يعني بالطريقه العاديه. فكيف ما قلنا بالنسبه لهاد الديسير ديال الجوهره كاين اشكال كثيره، مهم بين انواع ديال الديسير اللي لذاذ بزاف وتقليديين. غادي نحتاجوا في المقادير الورقه ديال البسطيله، يعني ديك الصغيره، الورقه ديال البسطيله. غادي نحتاجوا في الكريمه نص لتر ديال الحليب، 3 أو 4 المعالق كبار ديال الدقيق ديال الروز، يعني الروز الابيض مطحون منيل مزيان، اما نطحنوه في الدار ونغربلوه مزيان وهو اللي نبقاو نستعملوه سواء في المهلبيه اولا في هذه الكريمه، ولا كيتباع واجد عند العطار. غادي نحتاجوا الحلاوه على حسب الذوق ومعلقه كبيره ديال المزهر. وغادي نحتاجوا قلنا اللوز اللي يعني مسلوق محيده ديال القشره ديالو مقلي ومهرمش. هذه بالنسبه يعني الجوهره اولا بسطيله بالحليب يعني بهذه الكريمه. ممكن انكم توجدوا الكريم باتيسير يعني بالطريقه العاديه، اما بودره الكريم باتيسير يعني ديروها بالطريقه اللي كاينه في الكرتونه ديالها، اولا الكريم باتيسير ملي كتصايب في الدار كتجي بنينه. يعني غادي ناخذوا نص لتر ديال الحليب يكون يعني مغلي ودافي، يعني نغليو الحليب ومن بعد نخليوه يطفى، 125 غرام ديال السنيده، 50 غرام ديال النشا، 3 ديال صفار البيض، معلقه صغيره ديال الزبده، وكيس واحد من الفاني. هادو بالنسبه للمقادير ديال الكريم باتيسير. قلنا هاد الجوهره اولا هاد الديسير اما نصايبوا الكريمه اللي بالدقيق ديال الروز، اما نصايبوها بالكريم باتيسير. غنعطيك جوج طرق، يعني جوج كريمات ولكم الاختيار. كل مره جربوها يعني بشكل، وملي تكون بحال هكا ضيافه اولا يعني العائله مجموعه ممكن انكم ديروهم بجوج كيجيو زوينين. فقلنا نص لتر ديال الحليب مغلي ودافي، 125 غرام ديال السكر سنيده، 50 غرام ديال النشا، 3 ديال صفار البيض، معلقه صغيره ديال الزبده، وكيس ديال الفاني. فغادي نطربوا صفار ديال البيض هو الاول، 3 ديال صفار البيض نطربوهم مزيان بالطراب الكهربائي، مع 125 غرام ديال السنيده، مع ساشي ديال الفاني، مع 50 غرام ديال النشا، 3 صفار البيض، 125 غرام السنيده وساشي ديال الفاني و50 غرام ديال النشا. هادو كلهم نخلطوهم بالطراب الكهربائي، نطربوهم مزيان بالطراب الكهربائي حتى نحصلوا على كريمه. غادي هذيك الكريمه غادي نضيفوا ليها الحليب اللي حنا غلينا وخليناه كيدفى، ما نخليوش حتى كيبرد، مجرد ما يدفى لينا ما يبقاش سخون غادي نضيفوه على هذيك الكريمه، ونبقاو دائما كنخلطوا يعني بالطراب غير اليدوي هذه المره، يعني باش يتخلط لينا داك الحليب مع هذيك الكريمه، وكنحصلوا على خليط. هذاك الخليط غادي نرجعوه في كاسرونه فوق العافيه، على عافيه مهيله، حتى كنحصلوا على كريمه اللي هي ثقيله اللي هي الكريم باتيسير خارج النار. ملي كيبدا يعقد لينا وكنحصلوا على كريم باتيسير يعني عقادت، كنحيدوها من فوق العافيه مباشره، كنضيفوا ليها معلقه صغيره ديال الزبده باش نتفاداو باش ما تكولش لينا ديك القشره على الوجه ديال هاد الكريم باتيسير، ونخليوها حتى كتبرد. وديك الساعه كنديروها في هاد الورقه ديال البسطيله اولا هاد الديسير ديال الجوهره. فكيف ما قلت نطربوا 3 صفار البيض مع 125 غرام ديال السنيده مع ساشي ديال الفاني مع 50 غرام ديال النشا. هادشي كله نطربوه بالطراب الكهربائي حتى نحصلوا على كريمه. هذيك الكريمه نحتفظوا بها على جنب. ناخذ داك نص لتر ديال الحليب نكونوا حليب غليناه، ومن بعد طفينا عليه العافيه ملي غلا وخليناه حتى كيدفى. غير يدفى لينا الحليب ما يبقاش سخون، يولي دافي ولكن ماشي بارد، يولي دافي. غادي نضيفوه على هذيك الكريمه اللي طربنا في الاول، غير هو ما غنديروهاش بالطراب، غادي نديرو غير الطراب اليدوي، غير يعني الطراب اليدوي العادي، وكنبقاو نزيدو داك الحليب دافي على هذيك الكريمه وحنا كنخلطو حتى كيتخلط لينا. غادي نحصلوا على واحد الخليط، هذاك الخليط غادي نرجعوه في كاسرونه على العافيه ونبقاو نحركو بالمعلقه ديال الخشب غير بشويه غير بشويه حتى نشوفوا هذيك الكريمه عقدت لينا وحصلنا على كريم باتيسير اللي هي مصايبه في الدار واجده على عافيه مهيله
ونبقاو نحركو، ضروري نبقاو نحركو باش ما يتكورش لينا الخليط. ملي كنحصلوا على كريمه اللي هي عاقده اللي هي الكريم باتيسير كنطفيو عليها العافيه. مجرد ما نطفيو عليها العافيه كناخذوا معلقه صغيره ديال الزبده وكنضيفوها على الخليط باش ما تكورش لينا يعني حبيبات اولا ديك القشره. فالكريم باتيسير ها هي واجده. وبالنسبه للكريمه الاخرى كيفاش الطريقه ديالها، فغادي ناخذوا نص لتر ديال الحليب، 4 المعالق كبار ديال الروز مطحون مزيان، والحلاوه على حسب الذوق، ممكن 3 المعالق ممكن 4 على حسب، ومعلقه كبيره ديال المزهر. هادشي كله كنخلطوه مزيان. هو الاول قلنا نص لتر ديال الحليب، 4 المعالق كبار ديال الروز مطحون منيل مزيان، والحلاوه على حسب الذوق، السكر سنيده، ومعلقه كبيره ديال المزهر. ممكن انكم ديروا معلقه كبيره ديال المزهر وشويه من داك الساشي ديال الفاني ديال الزهر اللي كيبغي يعني تكون غالبه ديك المذاق ديال الزهر. وهادشي كله كنخلطوه مزيان بالطراب اليدوي، هذاك ديال السلك كنبقاو نخلطو باش كيتخلط لينا مزيان، هذاك الروز يتخلط مع المقادير وديك السنيده كدوب. عاد ديك الساعه كنديروهم في كاسرونه على عافيه مهيله، وكنبقاو نحركو على عافيه مهيله حتى كيتقل لينا هذا الخليط. ضروري نبقاو كنحركو. فكيف ما قلت عندنا جوج الانواع ديال الكريم، الكريمه ديال الحليب اللي غادي ناخذوا فيها نص لتر ديال الحليب كيف ما قلنا، 4 المعالق كبار ديال الروز مطحون، والحلاوه على حسب الذوق، سكر سنيده، ومعلقه كبيره ديال المزهر، وممكن نضيفوا نص ساشيه ديال الفاني ديال الزهر. هادشي كله نخلطوه في الطراب ديال السلك ولا بالمعلقه ديال الخشب حتى يتخلط لينا مزيان. وعاد ديك الساعه نديروهم في كاسرونه على عافيه مهيله ونخليوهم يعني كنحركو بحال المهلبيه، كنحركو حتى كيعقد لينا هذا الخليط. كنحصلوا على كريمه ديال الحليب بالدقيق ديال الروز، كريمه بيضاء، وصايبنا الكريم باتيسير. عندكم جوج ديال الاختيارات. الورقه ديال البسطيله ملي ناخذوها غادي اما نقليوها في الزيت باش كتحمر لينا كتجي كروستيونت يعني مقرمشه، اولا كندهنوها، هي اصلا كتكون يعني فيها الزيت. الا كانت ديال البخار غادي ندهنوها بالزيت، الا كانت العاديه راه كتكون اصلا مزيته ما تحتاج، وكندخلوها للفران كتحمر. على حسب لكم الاختيار، كل واحد كيفاش كيبغي انه يدير. بالنسبه لورقه البسطيله اما نقليوها في الزيت اما نحمروها في الفران. الكريمات عندنا واجدين، ديك الساعه اختاروا اي كريمه بغيتو، واللوز مسلوق مقشر مقلي ومهرمش. ممكن انكم ديروا كاوكاو او لا اي نوع ديال المكسرات عندكم، المهم مع اللوز كتمشي مزيانه، كتجي مع الكريم باتيسير ولا مع الكريمه ديال الحليب وديال الدقيق ديال الروز. كاينه واحد الاضافه اخرى اللي ممكن انكم تضيفوها، وخاصه مع الكريم باتيسير. يعني صايبنا الكريم باتيسير، ضفنا ليها معلقه ديال الزبده خارج النار، خليناها كترتاح وكتبرد. غادي نمشيو ناخذوا مقله اللي ما كتلصقش، نديرو فيها معلقه كبيره ديال الزبده، نديرو فيها معلقه ديال العسل، ولا الا ما عندناش العسل من الاحسن نديرو داك السكر الاشقر، داك سنيده اولا طريفات ديال السكر. وخاصه كاينه سنيده اللي اللون ديالها ذهبي، اللون ديالها اشقر كتعطي اللون ديال الكراميل. يعني ناخذوا معلقه كبيره ديال الزبده مع واحد 2 معالق حتى ل3 ديال سنيده باللون الاشقر. ما عندناش نديرو غير العسل، الزبده والعسل، ونضيفوا حفنه ديال الزبيب مرقد في المزهر ونعصروه مزيان، ونضيفوه ونزيدوا التفاح، 2 تفاحات كبار، نحيدوا لهم القشره ديالهم، نقطعوهم طريفات صغيورين مباشره. ديك الزبده مع العسل، نضيفوا التفاح، نضيفوا المزهر، ونضيفوا شويه ديال القرفه، ممكن نضيفوا شويه ديال المسكه حره مدقوقه، واحد شريطه صغيره. وكيف ما قلت اما نديروا العسل كيكون حلو مع الزبده، اما نديروا سنيده داك اللي باللون الاشقر يعني السكر الاشقر، 3 المعالق منه مع هذيك الزبده كيذوبوا. كنزيدوا التفاح، كنزيدوا الزبيب اللي رقدنا في المزهر وسقطرناه مزيان، نضيفوا شويه ديال القرفه، شويه ديال المسكه حره مدقوقه، وكنسمو شويه ديال المزهر ولا الساشي ديال الفاني ديال الزهر. عافيه مهيله مقله اللي ما كتلصقش حتى كنشوفوا هذاك التفاح تعسل مزيان، وهذيك السنيده باللون الاشقر، السكر الاشقر يعني داب لينا، اولا داك العسل داب لينا ولا يعني كراميل، وطلق بحال واحد الكولي، يعني طلق واحد العصاره تما، وهذيك التفاح كله تغلف بهذاك الخليط مع داك الزبيب، يعني كلشي تعسل. نخليوه في ديك المقله يبرد مزيان، وديك الساعه نمشيو للمونتاج. غادي ناخذوا هذيك الورقه البسطيله، اما قليناها في الزيت، كل ورقه كنقليوها وكنهزوها تنشف، نبقاو غاديين حتى كنكملوا، اولا ناخذوا الورقه وندخلوها للفران تحمر، وملي تحمر مزيان صافي كنخرجوها. وفي طبق التقديم يعني هذاك الطبسيل اللي غنقدموا فيه يكون في الدوره ديال ديك الورقه البسطيله، كناخذوا ورقه وحده محمره اولا مقليه في الزيت، يعني ورقه ديال البسطيله وحده،
وكنديروا طبقه من الكريمه البيضاء مثلا ديال الدقيق ديال الروز، نرشو بشويه ديال اللوز مهرمش مقلي ومهرمش، نديروا طبقه ديال الورقه ديال البسطيله اللي هي محمره، نرشو نديروا الكريمه، يعني كنبقاو غاديين على شكل طبقات. طبقه ديال الورقه ديال البسطيله كنديروا فيها الكريمه البيضاء ديال الدقيق ديال الروز، نرشو بشويه ديال اللوز، نديروا الورقه ديال البسطيله، نديروا الكريمه ديال الدقيق ديال الروز اللي كتكون بيضاء، نرشو بشويه ديال اللوز ونديروا ورقه ديال البسطيله، تجينا على شكل طبقات على حسب بغيتو 5 6 7 ديال الطبقات على حسب يعني كل واحد كيفاش كيبغي. ومن بعد في الوجه ديالها كنعاودوا نديروا الوجه ديالها لديك الكريمه، غير هو ما كنخليوهاش يعني الكريمه البيضاء في التزيين من الفوق ما كنخليوهاش حتى كتسيح من الجناب، يعني نردوا البال الديكور. يعني ملي نديروا ورقه البسطيله الكريمه البيضاء اللوز، ورقه البسطيله الكريمه البيضاء اللوز، نبقاو غاديين على شكل طبقات. الطبقه الاخرى الفوقانيه غادي نديروا الكريمه غير في الوسط ونبقاو نبسطوها بالمعلقه باش ما تخرجش لينا الجناب، وديك الساعه رشوا عليها اللوز اللي بقى لينا مقلي ومهرمش، ولا يعني ولا ديروها هكا على شكل خطوط بحال الصفه. وممكن على انكم تاخذوها تخليوها غير تبرد واحد شويه وقطعوها بالموس بحال التقطيعات ديال الخبز، يعني من الفوق حتى لتحت من اليمين لليسار، باش كل واحد كتسهل علينا انها كل واحد كياخذ المثلث ديالو. اولا خليوها صاينه حتى تبغيو، لانه هي ديك ضروري انها تبرد مزيان وهي كتجي مقرمشه وكتجي لذيذه بزاف. ممكن انكم مثلا تحطوها في طبق التقديم وتزينوا الجوانب ديالها، يعني الجوانب ديال التبصيل ماشي في الحلوه ماشي في هاد الدسير. ديروا مثلا كيوي مقطع طريفات صغار، الاناناس مقطع طريفات صغار، كاع دوك الفواكه اللي تيكونوا رطبين باش يمشيو مع هاد الدسير، بحال الكيوي، بحال مثلا الكيوي الفريز، مثلا البنان، قطعوهم دوائر وزينوهم هكا من الفوق من يعني في الدوره ديال التبصيل. بنفس الطريقه غادي نمشيو للشكل الثاني اللي هو كيف ما قلنا الورقه ديال البسطيله محمره ولا مقليه في الزيت، ناخذوا وحده نديروها في طبق التقديم، نديروا الكريم باتيسيير طبقه منها، وغادي نديروا هذاك التفاح اللي حنا عسلنا بالزبده والعسل اولا بالزبده وسنيده، هذاك اللي اللون ديالها اشقر، داك السكر الاشقر، ونسمناها بالفاني بالمزهر المسكه حره مدقوقه وزبيب، هادشي كله خلطناه وداب لينا يعني وتعسل. غادي نهزو فقط، ما نهزوش هذاك الكولي هذاك العصاره هذاك الماء اللي تعسل لينا نخليوه، غادي نهزو فقط غير هذاك التفاح والزبيب، غادي نهزوهم وغادي نديروهم ندردروهم هكا من الفوق، من فوق ديال يعني من الفوق ديال الكريم باتيسيير، ونهزو بالمعلقه ديك العصاره، وعاد ديك الساعه نبداو نوزعوها على هذيك الكريمه من الفوق. نديرو عاوتاني ورقه ديال البسطيله، نديرو عاوتاني التفاح، ونبقاو غاديين على شكل طبقات. وفي الوجه بنفس الطريقه نديرو واحد شويه ديال الكريم باتيسيير باش يبان انها راه فيها الكريم باتيسيير، ونديرو شويه من هذاك التفاح اللي عسلنا ونرشو باللوز مهرمش اولا بالكاوكاو مهرمش، فكتجي طبقه ديال ورقه البسطيله فوق منها الكريم باتيسيير اللي حضرنا. في هذيك الكريم باتيسيير درنا التفاح معسل وزينا بالمعلقه العصاره داك الماء داك الكولي ديال الكراميل اللي بقى لينا، كنبداو نهزو ونوزعو على هذيك الكريم باتيسيير، وكنديرو ممكن حتى نرشو باللوز، وعاد نديرو طبقه ديال ورقه البسطيله وطبقه ديال الكريمه ديال الكريم باتيسيير وطبقه ديال التفاح معسل. وراه غير شويه ماشي غادي نديرو الطبقه كامله ديال التفاح، يعني وراه غادي يعني جوج تفاحات غادي يكون فيهم غير شويه ماشي كثيره بزاف، فداك الشيء علاش ملي نهزو بالمعلقه داك التفاح اللي معسل غادي نوزعوه غير بشويه هكا على هذا، باش الواحد مثلا ملي ياكل الكريم باتيسيير ويذوق هذاك المذاق ديال التفاح. وكنبقاو غاديين حتى كنكملوا، فكتجينا اما ورقه ديال البسطيله اما هاد الجوهره بالكريمه ديال الدقيق ديال الروز والحليب كتجينا بيضه، والاخرى كتجينا صفراء بالكريم باتيسيير وفيها التفاح معسل مع الزبيب. ممكن تستغناو على التفاح معسل وديروها فقط غير بالكريمات، داكشي علاش حنا نوعنا على اساس انهم حاضره عندنا الدقيق ديال الروز نديرو الكريمه البيضاء ونديرو هاد الديسير، مره نديروه بالكريم باتيسيير مره نديروه بالكريمه البيضاء. كانت عندنا شي مناسبه نديروهم بجوج، ساهلين هما في التحضير، كيجي ديسير زوين، وديك الساعه نقدموه مع فواكه اللي هي مقطعه طريفات صغيورين، يعني شكيلات نفس الشكل كنقطعوهم، البنان الفريز كيوي وغيره من الفواكه، من الاحسن نختاروهم اللي كيكونوا رطبين باش يمشيو لينا المونغ مثلا، ونديرو هكا الكوردون. وديك الساعه الواحد غادي ياكل شويه من الفواكه وياخذ هاد الدسير. اللوز كيمشي معاهم مزيان، اللوز دائما مسلوق
مقشر مقلي ومهرمش. نتمنى تكون وصلتكم الفكره، ونتمنى نرجعوا هذا الاقتراح ديال هاد الديسير ديال جوهره. يعني كانت الحاجه لطيفه الطبيلي اللي كنوجه لها تحيه كبيره، عطاتها لنا على الطريقه يعني البلديه الحره صراحه. وكاين طرق كثيره والواحد كينوع، وكل مره كنشاهدوا بافكار. فنتمنى تجربوا هذا الاقتراح، يعني جربوه مثلا الا بقات لكم غير شويه ديال ورقه البسطيله، بدل ما انكم ترميوها ممكن انكم تجربوها واخا ما تكونش عندها الشكل ديالها. ملي تقليوها مزيان اولا تحمروا الورقه البسطيله مزيان وتمكنوا في الكريمه، ديك الساعه الورقه ديال البسطيله اللي كتكون واجده مدوره يعني في الشكل ديالها، ديك الساعه ديروها. كاين كذلك ورقه البسطيله دابا اللي كتكون مربعه، يعني عند اللي كيصايب الورقه كيديرها مربع حتى هي كتجي في شكل، الى هكا جات على شكل طبقات كتجي بحال شي كاطو. نتمنى تجربوها ان شاء الله وبالصحه والراحه.